اللهم إني أسألك اللهم إني أسألك اللهم إني أسألك اللهم إني أسألك فعل الخيرات فعل الخيرات وترك المنكرات وترك المنكرات وترك المنكرات وترك المنكرات وحب المساكين وحب المساكين وحب المساكين وحب المساكين وأن تغفر لي وأن تغفر لي وترحمني وترحمني وأن تغفر لي وترحمني وأن تغفر لي وترحمني وإذا أردت فتنة وإذا أردت فتنة وإذا أردت فتنة في قوم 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 فتوفني غير مفتون فتوفني غير مفتون فتوفني غير مفتون وأسألك حبك وحب من يحبك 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 وحب عمل يقربني وحب عمل يقربني إلى حبك وحب عمل يقربني إلى حبك وحب عمل يقربني إلى حبك وحب عمل يقربني